زوجة السلطان. الجزء 8. فخ العنكبوت. كان كل واحد منهم يدخل ويحكي للسلطان محمود ما رآه إلى أن جاء دور الخادمة الشركسية، فقالت له: لا أدري يا مولاي إن كان ما سأقوله مهما أم لا، فالقائد أوغلو له علاقة مع أحد جواري نورهان، وأعتقد أنه يحبها. تعجب محمود من ذلك، ثم أمرها بأن تتجسس عليهما دون أن يحسان بذلك، ووعدها بمكافأة كبيرة إن أتته بأخبارهما. بعد يومين أخبرته أن الجارية ماريانا قد اختفت، وهذا أمر غريب. لقد سألت عنها كل من يعرفها لكن لم يرها أحد. كان قاسم أوغلو على وشك السفر لما طلب منه السلطان الحضور لأمر هام، ولما دخل قاعة العرش أغلق الحرس وراءه الباب، فعرف أنه وقع في الفخ وندم أنه لم يهرب. قال السلطان: نعرف عنك كل شيء، وأنك نقلت أخبارنا لتلك الجارية، ولما خفت افتضاح أمرك قتلتها، وقتلت رئيس الطائفة الصربية إيفان، فما تقول لدفاعك؟ هيا تكلم. خر أوغلو على ركبتيه وقال: إني بريء يا مولاي من القتل، لكن أعترف أني كنت معجبا بمارينا وأنوي الزواج منها. أجاب السلطان بسخرية: كم أنت أحمق! ألم تتساءل عن سبب اهتمام صبية يافعة بشخص فظ مثلك؟ ألم تجد سواك في القصر؟ أحس أوغلو بالإهانة لكنه صمت. المهم هو كيف سينجو من هذه المشكلة. أمر محمود بحمل أوغلو وضربه، ثم إرجاعه بعد ساعة. دخل عليه وهو في حالة يرثى لها من كثرة الضرب، وصاح في وجهه وقال له: قل الحقيقة وسأخلي سبيلك. أجاب أوغلو: لقد كنت معها منذ أيام لكني لم أعد أراها. في هذه اللحظة دخل أحد الجنود وقال له: لقد فتشنا داره ووجدنا هذه الرسالة، ولما استلمها رأى عليها ختمة فخفق قلبه، فلقد كانت رسالته إلى والي البلقان بخصوص حمولة السلاح. ارتعش أوغلو لما رأى السلطان يرمقه وقد تغيرت ملامح وجهه، وصاح: لا أعرف عنها شيئا. أمر محمود برميه في السجن، ورغم غضبه فقد زاد شكه في أن أحدا يحيك الدسائس من خلف الستار. وأن الأمر أخطر مما يتصور. ثم استدعى الوزير شمس الدين بك، وهو شيخ جليل ذو عقل وفطنة، وأخبره بما جرى، وأن كل العملية التي حضر لها منذ شهر قد فشلت، وتسربت أخبارها إلى الأعداء، وشحنة الأسلحة في خطر. فكر الوزير قليلا ثم قال: هناك من يحاول إغراق أوغلو، سنتظاهر بأننا لا نعلم شيئا، سنستغل ذلك لإرسال معلومات مغلوطة إلى العدو، وسنكشف من وراء هذه المؤامرة. قال محمود: والسلاح الذي سيقع في يد ثوار البلقان؟ رد شمس الدين: لدينا كثير من الجواسيس الذين ندفع لهم بسخاء، ولن يغيب عليهم أمر صناديق كبيرة تنقل إلى أحد الأمكنة مولاي. كل من في القصر سيكون تحت رقابتنا، وكذلك المسيحيون الذين يقيمون عندنا. رجع محمود إلى جناحه وكان يريد أن يرى نورهان. لقد أصبح يشك فيها بسبب جاريتها ماريانا، لكنه لن يظهر لها ما في قرارة نفسه. لما فتح باب غرفته رآها جالسة أمام المرآة تمشط شعرها وتتجمل، وقربها ابنه الصغير يلعب بقربها،
فأخذه بين يديه وقال له: ما شاء الله يا سليمان، لقد كبرت وقريبا سأبدأ تدريبك على الفروسية. التفتت نورهان وقالت: طبعا لا بد أن تكون له خصال أبيه والتي أحببته من أجلها. للحظة نسى محمود شكه فيها، فلقد كانت جميلة حلوة المنطق، فعانقها وقبل شفتيها، فقالت: يبدو السلطان في مزاج حسن اليوم. فقال لها: ولما لا أكون رائقا وأنت بجانبي والطفل يكبر بين أيدينا. استغربت نورهان من ارتياح السلطان، والمفروض أن يكون غاضبا من إفشال خطة الغزو الذي أمضى وقتا طويلا في إعداده، واضطرت للإغراء ليحكي لها عما يخفيه. وبدأت تمسد ظهره بسائل عطري فاسترخى، ثم قال: كل ما دبرته كان خدعة، وكنت أعرف أن الجواسيس ستنقل كل المعلومات إلى أوروبا. كانت نورهان ذكية، ورغم ذلك داهمها الشك، فماذا لو عرف حقيقتها ودس لها معلومات خاطئة؟ هذا يعني أنها ومن معها في خطر، ولذلك ستتوقف عن أي نشاط حتى تعلم كل ما يعرفه السلطان. انتظرونا في الحلقة القادمة. شكراً.